اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام
اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اغسلني من السلبية اللهم اخرجني من الظلمات إلى النور برحمتك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام
بكرة بيتساءل من كل أيام الصعب